السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة، ان شاء الله تكون سهلة وبسيطة وتقدروا تستخدموها في مفارش، تقدروا تستخدموها في الشنط، يعني تعملوا بيها وردة. هتشوفوا شكل الغرزة في النهاية شكلها هيبقى عامل ايه. هي غرزة مدرجة، او يعني وردة مدرجة. تمام، شكلها هيبقى شيك جدا. تمام، لو في خيط جنجان يكون قطن مثلا هتبقى اجمل. انا حبيت اجرب لكم العينه في اي خيط موجود عندي عشان تستفادوا ان شاء الله. طبعا بنعمل العقده السحريه زي ما انتوا شفتوا. تمام، وبلف العقده بتاعتي وببدا اشتغل 6 سلاسل. اول 3 سلاسل بمثابه اول عمود معايا، وال3 سلاسل التانيين بيعتبروا فراغ ما بين العمود اللي بعده. باجي داخله في الدايره السحريه بتاعتي، وببدا اعمل فيها عمود بلفه وارتفع 3 سلاسل، وعمود بلفه تاني وارتفع 3 سلاسل وعمود بلفه لغايه لما اكمل معايا 6 فراغات. تمام، اعدهم يكونوا 6 فراغات. كده عملنا فراغين 3 اهو. ارتفع 3 سلاسل، ادخل في الغرزة السحرية بتاعتي اعمل فيها كمان عمود. يبقى انا معايا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 والساتت اهو، كده 6 عمدان. بدخل بقى اعد 3 سلاسل، برتفع 3 سلاسل وبعد 3 سلاسل. في اول 6 سلاسل انا عملتهم بعد 3 سلاسل، بخش في التالتة. تمام، واطلع بخيط عشان اعمل غرزة المنزلقة بتاعتي. تمام، بقفل بقى العقدة السحرية بتاعتي او الدايرة السحرية بتاعتي. بعد الفراغات بلاقيهم معايا 6. تمام، هنا هبدأ ارتفع 3 سلاسل وادخل في اول فراغ هيقابلني هعمل فيه عمودين بلفة. يبقى انا كده معايا كام عمود؟ معايا 3 عمود بلفة. تمام، بعمل فيها 4 عمدان بلفة. يبقى انا بيبقى معايا في كل فراغ بيقابلني 4 عمود بلفة. وبعد كده برتفع سلسلة وبخش في نفس الفراغ اعمل غرزة حشو وارتفع سلسلة تانية، وبرجع ادخل في الفراغ اللي بعده اعمل 4 عمود بلفة، سلسلة غرزة حشو في نفس الفراغ وارتفع سلسلة كمان، وبرجع ادخل في الفراغ اللي بعده اعمل 4 عمود بلفة، سلسلة غرزة حشو سلسلة، واخش في الفراغ اللي بعده اكرر نفس اللي انا عملته في الصفوف اللي قبلها. دي كده بتكون ال ال اول صفين معايا، مش اول صف، اول ايه، اول صفين معايا. تمام كده، كملوا وارجع لكم. هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي. طبعا بدخل في اول سلسلة في العمود عشان انهي بيه، مش في السلسلة التالتة، لا بدخل في اول سلسلة وبلف الشغل زي ما انتم شايفين كده اهو، وبدخل من ورا العمود او من ورا بلف الشغل زي ما انتم شايفين كده، بدخل من ورا عمود ارجع ادخل في الدايرة بتاعتي واجي سحبها معايا والف الوردة معايا تاني، وباجي ادخل من ورا عمود كمان مرة.
ماشي. هاخد الخيط عشان هعمل معايا غرزة حشو اهو. شوفوا اهو، دخلت من ورا عمود اهو. تمام كده يبقى معايا خيطين على الابرة، اخرج منهم بخيط كمان عشان يبقى معايا غرزة حشو. برتفع 3 سلاسل. يبقى انا اركز في اول عقدة بعملها عشان بتبقى صعبة شوية معايا. يبقى انا بدخل فين عشان اعمل عقدة المنزلقة بتاعتي؟ بدخل في اول سلسلة في اول عمود في الصف بتاعي، اول سلسلة من تحت. مش بعد 3 سلاسل، بدخل في اول سلسلة وبعمل فيها منزلقة، وبعد كده بلف الوردة بتاعتي، بدخل فيها من ورا العمود، ارجع اجي داخلة في الدايرة بتاعتي والف الشغل كمان، وادخل من ورا العمود، اطلع بخيط واعمل فيه غرزة حشو، وارتفع 5 سلاسل واخش من ورا العمود اعمل حشو، وارتفع 5 سلاسل واخش من ورا العمود واعمل حشو لغاية لما اخلص الصف بتاعي. عشان انهي الصف بتاعي بدخل في اول غرزة حشو عملتها، وببدأ اطلع منها بخيط واعمل فيها منزلقة. تمام. هنا اوريكم بقى شكل الوردة من ورا عامل ازاي، الشكل التشكيلي بتاعها من ورا عامل ازاي. تمام اهو زي ما انتم شايفين، شكلها شيك جدا، ده شكلها من ورا. هرجع بقى ادخل في الفراغ بتاعي. تمام، واخرج اعمل منزلقة وهرتفع 3 سلاسل بمثابة اول عمود معايا، واشتغل في كل فراغ هيقابلني 6 عمدان. انا معايا 3 سلاسل اول عمود، يبقى انا هشتغل في اول فراغ 5 عمدان، ومعايا 3 سلاسل يبقى انا كده 6 عمدان. يبقى انا كل فراغ اعمل ايه؟ هدخل فيه اشتغل فيه 6 عمود بلفة. تمام كده لحد ما اخلص الصف بتاعي. هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي. ببدأ ان انا ادخل في السلسلة التالتة واعمل فيها منزلقة. تمام، وهبدأ معاكم الصف الجديد بتاع السنبلة بتاعتي. هبدأ ارتفع اللهم صل على سيدنا محمد. هبدأ ارتفع 5 سلاسل، باجي من ورا ال5 سلاسل اخد لفة. تمام، عشان هبدأ ان انا اعمل غرزة حشو. تمام، بس مش هطلع من الاتنين، هطلع من دايرة واحدة بس، هيبقى معايا دايرتين، وارجع اخد لفة كمان اطلع من دايرة، هيبقى معايا 3 دواير، ولفة كمان كده 3 لفات، واخد واحدة واطلع من التانية واسيب التانية. 4 لفات، بعد 6 لفات، والسبعة بدخل في الفراغ اللي تحت اللي تحت الايه، اللي تحت العمود بتاعي، او اللي تحت ست سلاسل اللي انا عملتهم. تمام، او كده انا خلصت ان انا ادخل ورا عمود اخد الدايرة واطلع. كده بقى هدخل في السبعة اعمل فيها ايه؟ اخد الخيط واطلع من الاتنين واسيب، اطلع من اتنين، اطلع من كام؟ اطلع من اتنين. تمام كده زي ما انتم شايفين اهو. وباجي بقى ادخل في اول فراغ هيقابلني، اكرر نفس النظام تاني اهو. هاخد لفة، هخرج بلفة واحدة، وارجع اخش في الفراغ اللي بعده اخد لفة، واخرج بلفة واحدة، واسيب الباقي على الابرة اهو لغاية لما يكملوا برضو معايا 7. تمام اهو. هرجع اطلع برضو من كل 2 مع بعض، اطلع من 2 و2 مع بعض.
زي ما انتم شايفين اهو حبايبي. اهو ارجع ابدا اطلع من كل اتنين بقى. يبقى انا الصف الاخير بتاعي زي ما انتم شايفين اهو، عامل زي غرزة السنبلة تمام، بس بصورة جميلة جدا وبطريقة جديدة، طريقة جديدة جدا مش موجودة يعني. الطريقة دي سهلة وجديدة، اول مرة حد يعملها. تمام كده ايه كده، دي اول اللهم صل على سيدنا محمد، اول سنبلة معايا. بقى ان انا اشتغل في في السنبلة التانية، باخد لفتين على الابرة وبعد 3 غرز وبدخل في الرابعة وابدأ اطلع من كل دايرتين وارجع اخد لفة، يعني الف من ورا الشغل واخد لفة واطلع من لفة، الف من ورا الشغل اخد لفة واطلع من لفة لغاية لما اعد 7 لفات معايا. تمام، وارجع ارتفع فوقيها تاني واكرر نفس النظام ده يكون نفس التسلسل بتاع العينة بتاعتي لحد الاخر.
طبعا هنا انا وصلت لنهاية الشغل بتاعي. تمام، بدخل اللهم صل على سيدنا محمد، برجع اني ادخل في اول فراغ بيقابلني عشان اوريك العينة بتاعتي. شكلها جميل جدا وشكلها مدرج بجد، بسيطة اوي جميلة اوي، بتنفع في حاجات كتير جدا. في لبس البحر، الغرزة نفسها ينفع في لبس البحر، يعني لو هعمل مثلا تيشيرت او مايو او حاجة انزل بيها البحر، الغرزة نفسها بتنفع فيها. تمام، هعمل شنطة اطفالي، هعمل حاجة اطفالي عليها وردة زي كده مدرجة، هيبقى شكلها جميل.